هزي يديك بنتي الفوق، هزيها هاكا، ديري الكشكوشه هاكاك، الله يرضي عليك. الكشكوشه دابا واش كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. كبي السيون سكن، كبي الكسكس هاكا وليدي. هي الاولى. هاك طق لك التليفون وليدي، نهار كامل وانت شاد التليفون. هذا هو المشكل اللي كنلقى معاه ديما، انا ديما كنقول له حيد عليك التليفون، والو ما كيسمعش. عندك اخالتي راه ما كاين ما يدار، ما كاين ما يدار، قلنا نشدو التليفون نبقاو نلعبوا به يا شويه. وليدي وقلب على ما يدار، على قلت من دار ما كاين ما يدار، قلب على ما يدار وتخدم لك وليدي وتحرك لك حتى. وانا خالتي راه دافع السيفيات، راك عارفه انت الشركات كي دايره، ما يمكنش غيجيو يدخلوك في نهارك. يا وليدي على السيفيات شكون غادي كاين اللي تيشد هذاك ال CV يجمعو هكا ويلوحو. ماما كولي. خاصك تتبع وتقلب على راسك. كولي كولي، تبقاي مقابله هذا، كولي كولي. كيفاش مقابله؟ خاصو يخدم باش يعاون راسو ويهز راسو، يبغي شي حاجه، يبغي حتى هو شحال قدو. وراه دويت معاه، راه كيقلب، راه قال لي كيقلب، واش غادي ندير؟ دابا خالتي ان شاء الله نقلب ودابا نلقاو هادشي كامل، بقى تعاود ديك الساعه راه غنمشي نكلمو انا وياها ونخليوك، راه حنا عارفين راسنا خالتي مبسطينك. لا وليدي، ولكن والو بدا الانسان ما يوقف راسو يدير شويه الجهد، داكشي اللي كاين وليدي. ما راك ولادي بجوجكم، ولكن وليدي ثاني بنادم فهمتي يا وليدي، راك عارف الحياه وبنادم يخدم يبغي يدير شي حاجه محيل وما فيها باس. وعارفينك ماما باغانينا مصلحتنا. هادشي اللي كاين في نيتي. الوالده كول. ديالي راه كتبغي لك واخا. مصلحتك. كون وليدي صح كون. عارف اللي كاين. حتى انا خالتي ان شاء الله راه غادي ندير ان شاء الله غدا، نقدر غدا نفيق عاوتاني نمشي ندفع شي سيفيات اخرين على الله. ان شاء الله. مشيتي شنو لديك كانت؟ الشركه اللي قلتي لي؟ مشيت ليها ودفعت، شو قال لك بلاتي ما خاصناش داي دابا، قال لك خلي ال CV الا كانت شي حاجه نعيطوا لك. وكل زبيده ياه. بلديه وكل زيت العود، كول وليدي هادشي اللي قسم الله شركوا معايا، الله يرضيك. كنصحاو انا دغيا غيخدموك، مع قالوا لي راه دغيا كيخدموك. لا لا الشركات ما كيخدموش داير. بسم الله. الشرفيه ديال تمار هادشي. ويحني حني. والله يسهل عليك وصاحبي، شنو نقول؟ امين. مالك غير ساهيه ما كدوي ما حتى شي حاجه، واش كتخافي؟ اختي راه عندي مشكل في الدار انايا والله. واش من المشكل؟ بزاف عليا والله، الراجل ما خدامش، كل نهار ينوض ماما تنوض الصباح تلك فيه واش ما غتخدمش واش ما غتخدمش. انا كنبقى كنشوف والله عييت من هادشي والله، وكندوي معاه كنقول ليه خدمت، يقول لي راني دفعت سيفيات، راني دفعت لهاد الشركه، راني هادي. ما فهمتش انا حتى الشركه ما بغات تقبل عليه، ما فهمتش والله، ما فهمتش هادشي باش يدخل ليا لراسي انا. واش هو باقي جالس ما كيقلب، ما مشى الشركات، ما سول، ما حتى شي حاجه؟ وراه باقي جالس ما خدامش، كيقول لك كيمشي يسول. ما فهمتش انا هاد الشركات ما عيطوش ليا، ما عرفتش علاش انا، ولا ما كيمشيش كيديرها ليا بالعاني وكيبقى جالس، الله اعلم. ويا الصراحه اختي امك راه صابره عليه. والصراحه ماما راه دايره معانا المزيان، كجي الا جيتي تشوفي دايره معانا المزيان ومجلسانه عندها، ولكن هو راه بزاف راه عيق، راه خصو ينوض يقلب، راه ماشي يدفع السيفيات يدفع هكا، راه خصو ينوض مع 6 الصباح يدور يحط النوامر، لا باغي يخدم هذا لا باغي يخدم من نيتو. ويا صاحبتي راه بصح، وانت ما كتفكريش تخدمي؟ فاش نخدم اختي؟ راه الراجل اللي خصو يخدم ماشي المراه. ايوا هو الا ما جابش لي الله انت تقدري تخدمي. وصافي هادشي اللي بقى ليا، فاش انا اللي غنخدم؟ كاين واحد صاحبتي قريت معايا من الصغر، دابا راه شي 6 شهور بحال هكاك مشات لبرا في داكشي ديال الفلاحه، الا بغيتي نشوف لك. كيفاش ندوي الفلاحه؟ ما فهمتش. في داكشي ديال الفلاحه. في برا؟ اه. اه. الا بغيتي نشوف لك ندوي معاها وتشوف لك. واش خدامه خدمه مزيان اه ولا؟ مزيان، عندهم salaire زوين، ساكنه تما الدار على حسابهم، كلشي مزيان. حلفي بالله خدمه والله. زوينه زعما. كيخدموا الدريات ولا شنو؟ اه فيها الدريات، صراحه انا ما عارفاش داكشي شنو كاين زعما كاين بالضبط، ولكن الا بغيتي ندوي لك معاها الصراحه ما كرهتش انا نخدم بحال هاد الخدمه ويكون salaire زوين ونبقى نصيفط ليهم، بعدا يشري هاد الدار ويشري شحال من حاجه ولا يدير شي مشاريع، حتى نبقاو في هاد الحاله، نبقى معوله عليه، اليوم خدام اليوم غدا يخدم غدا، حقا السيفيات ما هادي. اختي راه عييت هذا لا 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 غنشوف. ايوا انا دابا عطيتك واحد الاقتراح، فكري باش ما كان قولي لي باش ندوي لك مع زعما الدريات. صوفات والدي الدريه. داكشي مزيان. لا لا صافي غنفكر في هذا الموضوع، انا غنتشاور معاهم ونشوف. صافي باش ما كان قوليها لي باش ندوي لك مع الدريات. يلا يلا زيد زيدي بعد حيدي. يلا سير. ماما. ها بنتي. توحشتك. ناري اخرج شي ساعه رجعتي توحشتيني. والله الا توحشتك. ها هي ناري على الشلاهبيه. بغيت نقول لك شي خبر. يا صافي هذه توحيشه مورا الخبر، قولي هكا من الاول باش عرفتي نفهم. اش كتعرفي عليا انا؟ يعرف عليك ملي تقولي ماما وتوحشك موراج اش كاين؟ سمعي سمعي ها. سمعي شنو نقول لك. قولي. صاحبتي قالت لي المهم داكشي ديال الخدمة، راكي عارفه راجلي ما خدامش وداكشي. ايه. فهمتي؟ زيدي. صاحبتي قالت لي كتعرف شي صاحبتها في برا، خدامه في برا في فلاحة. زيدي. وخدامه مزيان وكتصيفط لوالديها وداروا لاباس وكل شيء، وقالت لي انا ندوي لك معاها ونصيفطك عندها. صيفطك انت ولا راجلك؟ لا، غتصيفطني انا. ويلي، انا صاحبت السيدة جاية فرحانة جايبه لقات راجلها خدمه، غتصيفطك وراجلك فين غتخليه؟ واش غندير؟ هي راه ما هي كتعرف الدريات كتصيفطهم تماك في الفلاحة. ايوا ولا حتى الراجل تيخدم في الفلاحة. واش غندير؟ راه الزهر جا فيا انا، ما جاش فيه هو. خوتي، شكون هاد البنت اللي مصيفطه على الراجل؟ دابا مصيفطه نبقى نتسنى فيه هو امتى يخدم امتى يخدم. ايوا كنتي تقولي ليها اختي الا كانت غدير الخير الخير ديالو مقاد، تقولي لها اختي ولا شوفي فين تعرفي هاد البنت، تقولي لها شوفي لي الراجلي في الفلاحة ماشي المراة. وا ماما واسمعي، راه هاد الخدمة راه خاصة غير بالعيالات، راه داكشي علاش انا يعني انا فكرت قلت هاد الفكرة نمشي نقترح عليك ونقول لك الا بغيتي تعمل نمشي، ما بغيتيش شوفي خليني نمشي ندبر على راسي. سمعيني، عمرني ما سمعت الفلاحة ديال المراة. انا الفلاحة كنا عاقلين علينا بونا عن جد ديال الرجالة، ومني تيحولتيها ديال العيالات الله اعلم بنيتي. ماما شوفي، والله الا الدريه غتوقف معايا وغتصيفطني. عرفتي شنو؟ باغا نمشي نخدم. وانت انا ندير لاباس وباغا نولي نصيفط ليكم، نصيفط ليونس الفلوس يجمع يدير الدار، نجي نلقى الدار كاينه، نلقى كلشي، يدير شي مشروع نلقى المشروع، نلقى كلشي. وتي دابا بنيتي ثقة في يونس، هاد الثقة، هاد الثقة كاملة في يونس دايرة، غتمشي تخدمي وتصيفطي ليونس وديري الدار وداك الشيء. وتا نبقاو محاوزين عليك امي. وانا على الثقة بنيتي، حيت انا عرفت هاد الزمان تاع دابا الثقة ما بقاتش. مني انت تايقه فيه حتى لا الثقة، انا ما عندي ما نقول لك بنيتي. ما تقوليش لي رانا حبست لك سعدك وانا درت لك وانا سبابك وانا ترديت مسحي فيا كل شيء. بنيتي انا ما عندي ما ندير كل لك. ما كنتش تايقه فيه كاع ما ندخلو لدارنا كاع، ما كل ما كنتش تايقه فيه. هو فين غيجلس من وانا راه كنشوفو ما عنده زهر، قلب على خدامي هادي راه جهدو دارو. يا بنيتي شوفي، ماشي على الخدمة، انا داروا اطوابل وباعوا، شي داير البصله تبارك الله وشي داير الحوت، ومن الحوت وجاب من السردين دار الميرنا، ومن ديميرنا دار داك الكروفيط، وهو غادي وطالع. واسمعني، دابا فرصة جاتني، خليني نمشي لبرا ندبر على راسي ونبقى نصيفط لكم ونجي نلقى كلشي موجود. راه قلتي خليني نمشي لبرا، راه برا غتخرجي من الدار وغتولي برا، خفتك عاد تمشي وتولي ما دايرة والو، ها وراجعه. ولا ايوا صافي. وكتقول لك الدريه راه عرفتي شنو هو، راه دارهم ولاو لاباس عليهم، كتصيفط لهم ما خلات ولا دايرين الطوموبيل، دايرين الدار، عندهم كلشي عندهم. قالت لي ما تخصني. ويلي على الهري، ويلي على الهري وعلى اللي عندي، ويلي على المسطيه اللي عندي باقا الطريق في الدرياس. قالت لك تيصيفطوا في الفلوس، اللي غتصيفط الفلوس غتعطيه لك وتوريك هذا الباب، والله لا وراتهولك. وتشوفي نقول لك فاطمة الزهراء، انا نتبع الكذاب، الكذاب حتى لباب دارو. انا غنشوف واش غدير معايا. والله الا قالت لي غتخدمي، قالت لي هي خدامه، قالت لي غتمشي تخدمي في ساعتك. وسمعي فاطمة الزهراء، انت دابا محسوبة على راجل بنتي، ايه مرحبا، ولكن انت محسوبة على راجلك. الا وافق لك راجلك تمشي بنيتي، سيري دبر راسك. انا واخا نبقى ندوي تانعيا، غتشدي هضرتي غديريها في الموت خويا في الرملة، يعني ما غتسمعيش لي اللي في راسك في راسك. انت عارفه اش غديري، سيري بنيتي نوضي سيري تشاوري مع راجلك ماشي معايا، ونوضي سيري بنيتي، نوضي سيري بدي بساعة، نوضي ديري كويسات يا ردي راسك، راه بنتي لي تفاريتي. اويلي الدريه تسطات، اويلي غتخلي راجلها وتسمح في دارها وتمشي تصيفط الفلوس وتخدم. ماني مش هاد العجب اللي ولا دابا، اللهم عافينا. اوف، اش كدير؟ كتفرج. كتفرج فيلم؟ ملي جا بقى كتفرج. ما نحن على الدقة ندير والو. غتبقى جالس ما غادير والو. وانا دافع ال CV، تبغي شي ندير نمشي نشنق على الباترونات نقول خدموني صحاب باش تضحك فاطمة الزهراء. هذاك في الهضرة. المهم ما علينا، هديك واحد الموضوع بنقولو لك. انت كل نهار عندك موضوع، سبحان الله، كل نهار عندك mise à jour. وهاد المرة موضوع زوين. سمعيني. يا سيدي، جاتني واحد الخديمه. مزيان مزيان. ولكن في برا. كيفاش برا؟ خديمه في برا وفي الفلاحة كيخدموا فيها العيالات. كيفاش كيخدموا فيها العيالات؟ فهمت، واش خارجه على المغرب ولا شنو؟ خارجه على المغرب. وانت راك مزوجه لاله، اش كتخربقي؟ ولا انت ما خدامه والو، تاني غنبقاو جالسين عند الوالدة. وما كنتي ما خدامه والو، راه مو كتصاير مخلصة. ودابا كون خدمتي كيفاش امك كتصاير وصافي؟ راه هادشي علاش كنشوف انا راه عيقتي بزاف. ولا راه كندوي عليك انت، واش صحيح صحيح شحال ديال الخبز راه بدرهم، واش صحيح حتى صحابي. ايوا نوض تشريها من الخبزة بدرهم، نوض تشريها. يلا ملي انت ما خدامش خليني انا نمشي نخدم، انا كنت زعما نتشاور معاك، خليني نمشي نخدم. راه الدريه مصوفيه راسها وصوفات والديها. والدريه فاطمة الزهراء اللي صوفات والديها وصوفات راسها، هذيك راه واقيلا ما مزوجه، ما عندها راجل، ما عندها حتى شي حاجة، ما عندهاش اللي يشدها. والديها غادي يشوفوا تاعيا وغادي يقولوا راه بنتنا غتمشي غتصوفينا. اما انت عندك راجل، شنو تمشي تخليني انا انت مزوجين، انت انا هنا وانت لهيه، ما حشوماش وغتخليني مع امك؟ راه عيب، راه قلة الاداب. يونس، الدريه تكون مزوجه ولا ما مزوجاش، المهم صوفات راسها وصوفات والديها. ها انت خليني تا انا نمشي نخدم ونولي نصيفط لك كل مرة، كل شهر نصيفط لك. سير جمع، شري شي دويره وشي حاجة سير ديرها في البنكه، وشي حاجة مرة مرة نبقى نصيفط لك تاني، سير دير شي مشاريع. ومني نجي انا وياك، مني نجي داكشي اللي صيفط لك حولوا لي انا بسميتي. اشنو قلتي؟ شنو غنحول لك في سميتك فاطمة الزهراء؟ ما فهمتش. غتبقاي تصيفط لي فلوس، تصيفط لي فلوس، نحول لك كيفاش درتي لها؟ والدار لا شريتي راه غتكتب في سميتي. شكون غادي هادشي كتخربيقه فاطمة الزهراء؟ انت كتدخلي وتخرجي في الهضرة. ها انت شوف، انت الدار شريها دايرة في سميتك. دابا اي حاجة صيفطتها لك، اي حاجة شريتيها دايرة في سميتك، ولكن مني نجي كتب لي انا النص وانت النص. مزيانه هاد القضية، ما عجباتكش؟ واخا لالا، نديرو بانك انت مشيتي وصيفطتي فلوس وخديت الدار وكتبتها ليا، ومني جيتي عطيتك 50% وخديت انا 50%. امك ملي قلتي لها انت هادشي بغات؟ راه دويت معاها، قالت لي تشاوري مع راجلك، وانا تشاورت معاك. دابا الا بغيتي انت راه من غدا نمشي نصاوب الوراق. انا من جيتي انا بان لي بحال هكا، بان لي راه المستقبل، بان لي دويره، يعني غنمشيو لنا احسن. اش غنقول لك؟ بغيتي تعكس ليا وصافي. والله خدمة زوينة وغادي نصوفيو راسنا ونبقاو ساكنين مع الوالده. بالعكس حتى حنا نديرو دويرتنا ونديرو طوموبيلتنا وال compte عندنا في البنك. صبر صبر، مالك؟ وكان عندك حتى طلعي تشدي دوك الفلوس بديت تطلقي فيهم تما وما تصيفط لينا والو، وبقاو لا تيجي لعند. واش انا غنمشي نضرب تماره تماك باش نصيفط لك الفلوس؟ راه غنصيفطهم لك نتايا، راه انت اللي غتشري الدار وانت اللي غدير، غتكلف باي حاجة. انا مني غادي نجي غتقسم معايا بالنص، صافي. واخا. شي حاجة. واخا، ندير معاك هاد الخطوة، نتوكل على الله ونشوفو فين غتوصل معاك. سيري توكل على الله. ايوا الحمد لله، بعدا ملي قلتي لي بحال هكا نوض نعمر واحد البراد ديال اتاي. سيري سيري، الله يسخر. سيري مزيانه، الا كنتي بحال هكا تعتقينا بعدا من هاد الدار هادي، نبقاو جالسين مع ماماك. ما عطاتناش خدمة، ما عطاتناش خدمة، الله ما تخدمي انتي بعدا تكالي عليا السهرة. بسم الله خويا، كول. بسم الله بسم زيد. الله. سي يونس، كول. واخا. مرحبا. نتسناو بعدا فاطمة الزهراء، بعدا تجي فاطمة الزهراء. آه خويا، على ولد بويا، فين هي فاطمة الزهراء؟ فاطمة الزهراء راه شحال من عام دابا وهي غايبة الفلاحة في اوروبا. اش كتقول يا اختي؟ والله ما نكذب عليك اخويا، تعرفني نكذب؟ وما قلتي لي والو، ما خبرتيني بوالو. اخويا راه قال لك ما تقوليش، خليها باش تكمل. انا خويا ما عليا والو. وانا راه خوك سمير، انا راه خوك. واش غدير اخويا؟ وأنا راه خوك. الاولاد. اش هاد الهضرة هادي؟ إيه، ما بغيتهاش تمشي، ولكن على سي يونس راجلها راه قبل، راه دبر راسو، انا ما والخدمة مزيان، خليها تمشي تعاون راسها وتعاون يونس، ولكن خبريني، ما فيها عيب الا قلتي لي. احيانا يا خويا راه حتى حد ما باغي يسمع لك دابا. راه ملي كانت غادا قالت لك ما تقوليها لحتى حد، ما تقوليها لخالي، ما تقوليها لحتى شي واحد. مشات مستورة، قالت لك ما تخبري حتى شي حد. وهذا الشيء علاش اخويا خفت تسمعها من عند هذا ولا هذا، تبدا تقول لك علاش قلتي ما قلتي، راه ما كملتش ليا الخدمة، تلصق فيا كلشي اخويا ولد ميمتي. هذا الشيء علاش ما قلتهاش. بصح اخويا احمد، شي دابا هادشي كامل داز على غفلة، واش فهمت؟ هادشي كامل ما كملتش شي شهرين ولا 3 شهور. جات غير معاك، كتعرف الدريه صاحبتها، قالت لها كاين واحد الخدمة ما خدمة، جات قالتها لي وقالتها لخالتي، تقدر غير دغيا. ولكن كون هاني، من اليوم فصاعدا اي حاجة تولي طرا نعيط خويا ونقولها ليه. كون هاني، مرحبا. الخدمة ماشي عيبه يونس اخويا، انا ما عنديش اعتراض، مزيان تخدم، مزيان تعاون انت وياها، ولكن اللي اعترضت عليه هو علاش ما خبرتونيش يا سميرة؟ انا راه كنبقى خالها، راه بنتي فاطمة الزهراء بحال بنتي، راه بنت اختي راه بحال بنتي. خبروني، قولوا لي ودي شنو كاين، ماشي دابا هي اكثر من عام وهي مسافرة وخدامه وما تقوليهاش لي اختي. هذا هو اللي قلت. واخويا راه انا بصح هضرت، كتهضر لي قلتها كلها معقوله، ولكن اخويا اش غندير؟ داكشي جا على غفلة. انا كنت معترضة، ما كنتش باغاها تمشي، ولكن مني راجلها بغا وقبل، ما عندي حتى شي مداخل. انا وليدي كانت بنتي راه كنت غنتشاور معاك نقول لك خويا واش تمشي ولا ما تمشيش. دابا هي راجلها صيفط، انا ما عليا والو خويا. هادشي هو اللي كاين اخويا. حتى دابا خالتي ماشي مشكل، مشات ولا عطا الله عطاه خويا احمد، ما كاين حتى مشكل. مرة اخرى خويا الا ما علموكش هما انا نعلمك. والمهم الله يكمل عليها بخير، الله يسهل عليها مسكينه، حتى هي درويشه وكتستاهل حتى هي. كي دايرة بعدا الصحة حتى شوية مزيان؟ يا الحمد خويا هو اللي سولو وانا الحمد لله، كدو معايا appel vidéo. ايوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله، الله يسهل واخا عليها تفضلوا. مسكينه، الله تفضلوا. يسهل. تغداو. بسم الله. مع بسم بسم الله بسم الله، الله يعطيك الصحة اختي، الله يعطيك الصحة. بصحتك، بسم الله. حيانا على بنيتي فاطمة الزهراء، الدار خاوية بلا بيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. خالتي كي دايرة؟ الله يرضي عليك وليدي. بخير؟ الحمد لله وليدي. لاباس عليك؟ لاباس، ربي يخليك. خالتي جيت نسلم عليك. مرحبا بسلامك، ديما مسلم عليا وليدي. مالك؟ لا نسلم عليك دابا غنمشي غنخليك. تخليني؟ غتمشي بحالك زعما؟ غنمشي بحالي ان شاء الله الا كتب الله. علاش يا وليدي؟ وقع معايا مونسني البنت اللي كانت عندي، راك صيفطتيها وخليتيني بوحدي. ولا راه ماشي هكاك، دابا راه حيت خديت الدار، تسلمت الدار وغادي نمشي نسكن في ديك الدار تجي هي وديك الساعة تجي عندي. تسلمتي الدار، يعني هي تصيفط لك الفلوس بزاف، يعني بغات تقول لي زعما كاين عندها الفلوس، خرجت الفلوس بزاف اوليدي. ويلا خالتي شحال كتشد بنتك؟ ما راه كتشد شوية، راه انا دويت مع مول résidence، داكشي اللي صيفط شوية عطيتو ليه، وغنبقى داير مع التريطات اللي كتصيفط لي كنعطيه ليه، وانا ساكن تما وغنبقى خالتي بحال هكا. عاودت على الوضع، قلت انا ساكن مع نسيبتي وهادي، ومسكين تا هو راه حاج وزاير بيت الله وداكشي راه التعاون، قال لك ماشي مشكل انا غنعاونك في بلاصة ما تبقى تجمع، جيت تسكن وبدا تعطيني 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 تتكمل لي، وداكشي اللي كتصيفطو بنتك راه غنعطيه ليه كلشي. واخا وليدي ما فيها باس، ما فيها باس، ملي كاينين الناس باقا فيهم الرحمة ما فيها باس، ماشي مشكل وليدي. لا سخيتي بيا وليدي وبغيتي تمشي بحالك ما نشدكش وليدي، راه بتال قلبي وبنتي وديال كرشي ومشات وخلاتني. عادي وليدي، انا مساحمله وقابله، اللي بغى يدير شي حاجة وليدي قابله. الله يسهل عليك والله يتيسر عليك الامور. خالتي تاني غنبقى ساكن معاك صافي، الله يجعل شي بركة. بنتك اللي كنت جالس على قبل النار مشات دابا راه عام وغنبقى جالس معاك، اللهم ديك الام بركة اللي عندي انا مشيت عطيتها للسيد باش ما نضيعش، انا حطيني داك الشيء عند ال notaire وراه هو تا هو تعاون معايا ما فيها باس. انا نمشي نسكن تما، يلاه نولف، يلاه نعرف الناس الجداد، نعرف الدريبه، نولف ديك الدار، وعادي راه تا بنتك غتجي راه ضروري، راه ديال سنة الحياة مهمتي. راه انسان عمره ما كيبقى مجموع في دار وحده، راه كاين انسان كيكبر كيتزوج كله كيتحتم ليه المصير ديالو. وجيت نقول لك اخالتي سمحي ليا وسمحي لي داكشي كامل اللي فات. وليدي اش غنقول لك، كما قلتي حتى كل واحد تيتحمل عليه مصير ولا اش قلتي حتى، ولكن هي مصير حكمت به راسها وليدي، هي اللي مشات تغربت وهي اللي تتلاوح وهي اللي دابا عام وهي الشتا وبرد صيف كلشي عليها. راه وليدي راه تا انا ام، تا انا ام وليدي، ما غتخرج دابا حتى انا غنبقى بوحدي، ما كاينش لما نعيط، ما كاينش اللي يجيب ليا كاس د الماء وليدي. شوفي لك خدامه خالتي، حيت انا ما يمكنش غنبقى جالس معاك هنا، انا خصني نشوف بلاصتي وخصني نشوف فين غنتحول ونشوف، يعني ضروري غنمشي. انا خالتي راه جمعت حوايجي، جمعت كلشي باش ما نكذبش عليك، وانا راه هاد الدقيقة راه الدري صاحبي كيتسنى فيا بالطوموبيل غادي يديني مسكين الله يجازيه بخير. جيت نتسلم عليك ونطلب منك المسامحة وصافي. اما بنتك اخالتي الا مشات راه هي اللي حتمت مصيرها كما قلتي، راه ماشي انا ولا انت اللي قلنا لها سيري. اصلا هاد الزواج بحال هكا راه ما كيتحسبش الزواج اخالتي باش نكونوا فاهمين، بنتك راه عام ما شتاش، رغم ذلك صابر على ديك الامانة اللي كتصيفط. ياك وليدي دابا وليتي تقول على هاد الهضرة، دابا ولات بانت لك خايبة، دابا وليتي تقول راه مشات عام ماشي جواج ومشي، شكون صيفط وليدي من غيرك؟ وشكون سينا لها الموافقة من غيرك؟ انا وليدي ما سينيت لها موافقة، ما بغيتها تمشي، كنا حامدين الله وشاكرينه، خبز واتاي، مرة ناكلو دجاج، مرة عندنا، مرة ما عندناش، وحامدين الله وشاكرينه. حتى ملي تزوجت وكنت انت وليتو الطموحات ديالكم وليتو باغيين دار وباغيين طوموبيل، خمات لك انت، مشات على قبلك انت، ما مشاتش على قبلني انا. خالتي شتي انا جاي باغي نسلم عليك، باغي نمشي، تبغى تضربي معايا. وماما خالتي تهلاي في راسك وساعة سعيدة صافي. وليدي ما سعيداش ولكن عانوتي، الله يسهل عليك، الله يرضي عليك. سير وليدي الله يسهل عليك، مالي في راسي وليدي. اسير حياني صيفطتي لي الدريه رحتيها غربتيها وليتي تقول هاد الهضرة، ما هي فين عمرها عرفت لا هذاك الفلاحة ولا نعرفوا نمشيو لبرا، ما كنا عندنا كاع غرض حامدينو وشاكرينو. حتى انت الطموحات ديالك وداك الشيء اللي ما عرفتش قلتي لها وعمرتي لها راسها بالليل، شوف الله اعلم تقول لها قر تحك فيها تحك فيها تحك فيها، تم الدريه راه تغربت. واش غندير؟ نصبر مع ديما نصبر ليا الله. ايوا صاحبتي ما فخباركش، راه فاطمة الزهراء راه بعدت على يونس، راه صيفطتها عند ديك الدريه، راه شافت ليها ومشات تخدم تمايا. وبيني وبينك اصاحبتي بغيت يونس انت راه عارفه انا راه كيعجبني من الصغر وكنت باغاه، ما عرفتش صاحبتي كيفاش ندير باش نمشي نسكن معاه ولا نشوف شي خطه باش ندوي معاه. المهم خاصني نكون معاه. شوفي لي الله يسهل عليك. بصح صافي هذا plan زوين، صافي الله يحفظك. صافي عرفتي الا صدق لي هذا ال plan، شكرا صاحبتي، الا صدق لي هذا ال plan انا نعطيك احسن cadeau. الله يحفظك، يلا سيري حيدي. الو سلام، كي داير؟ بخير؟ انا راه وصلت حدا قهوة اوباما. صافي يلا ما تعطلش، سير. السلام عليكم هبه. سلام يونس، بخير؟ كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، الله يحفظك. لاباس عليك؟ الحمد لله، امورك مزيانه؟ الحمد لله. كما برزتك؟ لا ماشي مشكل، هي جاتني العجب l'appel ديالك. اسمح لي وصافي، عشان ما لقيت لما نصوني. ما كاين حتى مشكل، ياك ما عندك شي مشكل؟ طرا لي شي واحد المشكل مع الدار وجراو عليا، ما لقيتك انت اللي نصوني لك. الا بغيتي نبقى معاك واحد السيمانة ولا واحد، ابي ما شفت شي دار شي كرا شي حاجة. واش غادي نقول لك دابا، انت عارفه فاطمة الزهراء والدار ديالها يلاه شريتها، ما عرفتش كي غندير لها. تقدر تجي ما في اي لحظة، تقدر تجي هي في اي لحظه. ما عرفتش كي غادي ندير معاك، والله ما عرفتش. اشوف كي دير عافاك، راه ما لقيت لما نمشي، ما بنتي لي غير انت صونيت لك وانت هو الحل الوحيد اللي عندي والله. إيبا انا بغيت نوقف معاك، بغيت ندير معاك هاد le geste هذا. هيا خممت انا في امها، راكي عارفه هادشي، تقدر ما تجي في اي لحظة، تقدر تجي هي، يقدر خالها يجي. واش غادي نقول لك، والله ما عرفت، وحق الله حرجتيني والله. انا يونس ماما رجرات عليا وبنتي لي غير انت، ما لقيت لما نمشي والله، ما عرفتش واش نمشي للشارع نخرج للزنقه، انت راك عارف. اشوف كي ديروا، انا ما غنقولهاش لفاطمة الزهراء بلا ما تسيق الخبار ما حتى شي حاجة. شي سيمانه بما قاديت الامور، بما ترصيت، بما عرفت شنو ندير. انا راه ماشي ما باغيش ندير معاك هادشي، انا راه باغي ندير معاك، انا من دابا ما كاينش مشكل. ما عرفتش انت ولا عيطت فاطمة الزهراء وشافتك ولا شي حاجة، كي غندير معاها؟ اشوف كي دير يونس عافاك، الا جاتك سيمانه طويلة شي يومين بما ترصيت، بما ديبانيت راسي، بما عرفت شنو ندير، راه ما لقيت لما نمشي والله. واخا هبه، اش غنقول لك، ما مرحبا بك، مرحبا بك اختي، يلا تفضلي. شكرا. مرحبا، ما كاين حتى مشكل. الله يدوز هادشي بخير وعلى خير وصافي. ما قلتيش ليا كي جاتك الدار، واش مرتاحة ما مرتاحاش؟ صراحة الدار زوينة نقية مصلوحه. ياك؟ زوينه، عجباتني. وراه انت اللي مزيانه تبارك الله، انت اللي مضويه. ياك؟ انا من النهار خديتها وانا جالس فيها بوحدي. صراحة زوينة وكبيره، ما عندي ما نقول. الحمد لله الحمد لله، باقي كنتصارف مع مولاها، راك عارفه انت اخرى كتصيفط ليا وكنتصارف مع مولاها. لا اله الا الله. في خبرك نقول لك واحد الحاجة هبه، خليتها مشات وندمت، ما نكذبش عليك، حتى وليت معلق بحال ولات شارياني والله. وانا ما باغيش هادشي، انا باغي نعيش حياتي مع مرتي، باغي نضحك، باغي نلعب، باغي نعيش. حنا دابا شرينا الدار وما مرتاحين ما حتى شي حاجة. بصح الدار بلا اسره بلا المراة ما كتكون والو. ويه هو تيبيني وبينك دابا، ها هي دابا مده تما اكثر من عام، يعلم الله اش كدير، يعلم الله واش واكله ما واكلاش، فين كتنعس، فين كتبات، فين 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 فين. انا ما عارف عليها حتى شي حاجة من هادشي. حتى كدوي معاك كتقول فلوس وصلوك، فلوس وصلوني وعندك، فلوس وصلوك، فلوس وصلوني وعندك. علاش نتوما بيناتكم غير الفلوس؟ نتوما راه بيناتكم علاقة، بيناتكم زواج. هو بيناتنا فلوس وما بيناتناش فلوس، هادشي اللي غادي نقول لك. انا براسي مبقيت عارف حتى شي حاجة في هاد الحياة. انا وليت كنعتبر هادشي هو خلاصي تاع هاد المدة هادي اللي مشات. بيني وبينك المرا تغبر على راجل بحال هكا راه ما مرا ما والو. او واش انا غتجيني فلوس؟ ها هي الدار خديناها. انا بيني وبينك كبير الدار، تا الدار ما تاخذهاش، تولي ديالي، حيت سكت على بزاف د الحوايج بحال هكا، مخلي مرتي ضايعة ما عارف واش كتاكل، واش كتشرب، واش مصاحبه مع ليا مع تما مع شي حد، واش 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 واش. خلي داك الجماد هكذا. وانتيا عندك شي علاقة، كتعرفي شي حد؟ ياك ما تتعداك شي ناس تيتزوجوا وتمشيو تخلي راجل؟ هذه راه اخي بحاجة. وراه بصح راه عندك الحق، راه ما كايناش شي جوج مزوجين وهو عايش في قنت هي في قنت، راه ما كيبقاش داك الزواج. من حقك تقول اي حاجة. لا لا، انا الا تزوجت انا نبقى حدا راجلي، واخا نعيش انا وياه غير على خبز واتاي، ما عنديش مشكل. ما عليكش هبه، ملي قلتي بحال هكا ما عليك الصراحة ونعم المراة. ولكن ما جاوبتينيش على السؤال، واش عندك شي علاقة ما عندكش؟ لان هاد الزين كامل ما يمكنش يبقى بلا بوحدو بحال هكا، بلا علاقة، بلا يديك، بلا يخليك. اجيني الصراحة وقولي لي. لا لا، ما كاين والو في هاد الساعة والله. انت راك شفتي الظروف وداكشي اللي دزت منه هاد المدة كاملة. شافت كرفيسي كرفيسي هي باشك. انا ماشي جيت وقلت لك جلسي، راه شافت وعاودوا لي الدراري وراه بزاف د الحوايج. غير هي ما نكذبش عليك، انا راك ونسيني، عرفتي؟ راه عاد رجعتي لي الالوان وليت كنشوف بعيني الالوان، راه ولا كلشي كيبان لي ابيض وكحل. راه داكشي اللي ما وراتوش ليا مرتي شفتو معاك انت، ما نكذبش عليك. شفت شي حوايج اللي هما زوينين، ابسط الحوايج اللي ضحكتيني بهم ونصتيني بهم والله. حتى انت يونس شكرا لك بزاف، راه انت اللي لقيتك في هاد الظروف ودخلتيني لدارك وحليتي ليا بابك، كون ما كنتيش انت كون راني في الشارع وكون راني ضايعة والله. شكرا لك بزاف. لا مرحبا، ما كاين حتى مشكل، بالعكس الا ما شاركتش هاد الكتف هي شي كتكتف هذا. شكرا لك بزاف. الله يحفظك. تشرب شي حاجة؟ وما كرهتش شي كاس العصير من فهاد الصاد هذا. صافي واخا، انا نوض نصلي. الله يحفظك، شكرا، الله يخطيك. زيدي ان شاء الله الدار تولي دارك ان شاء الله مع الوقت، صبري. شكون؟ يونس كيف اخويا؟ احمد، كي داير اخويا؟ بخير، لاباس عليك؟ امورك مزيانه؟ خاصك شي حاجة؟ كيفاش شنو خاصك؟ اش هذا الاسلوب يونس؟ انا كنت انا مع سميرة قالت لي ودي يونس راه خداو الدار، جيت نبارك لكم الدار. الله يبارك فيك. هذه هي راك عارف حتى بنادم داخل خصو يجي يجيب علم بالتليفون يدير شي حاجة. انا دابا معايا الناس، عندي اجتماع، داير اجتماع داخل، داك الشيء علاش ما يمكنش ندخلك. سير مرة اخرى ان شاء الله وجي ندخلك. كيفاش هاد القضية ديال التليفون يا يونس؟ راه حشومه توقفني في الباب، راني خال مرتك زعما. وشنو هاد القضية ديال الاجتماعات؟ انت خدمتي وما خبرتناش ولا؟ كيفاش ما خدامش اخويا؟ انا خدام. انا شكون قال لك انا ما خدامش؟ انا خدام في الانترنت وداك الشيء، وكنخدمها بالتليفون وبالسوشيال ميديا. هو اللي عارف انا ما خدامش يا يونس، اللي عارف انا انت ما خدامش، خدام معاك مرتك. كيفاش خدام معاك مرتك؟ وهادشي الشيء دابا انت وجهك كتروح ليا الهضرة على انت اللي جيتي وما ما احترمتيش راسك يا يونس. كيفاش كتقول لي تعيط بالتليفون، كتقول لي شنو علاش جيتي؟ ودابا انت سيدي مع جيت القاعدة كتعاير فيا من الفوق. واش هادشي عندك دابا احترام ولا شنو؟ وانت اللي بديتي يا يونس. واخا سيدي، دابا انت علاش جاي؟ جاي نشوف دار بنت اختي. دار بنت اختك؟ اي. وسير الله يسهلك تكون بنت اختك وجي شوفها. سير الله واخا سي يعاونك. يونس، واخا سي يونس، الله يرحم الوالدين. الو. سلام، بخير؟ Ça va؟ خليتك ناعسه، فقتي؟ ايوا فقت، مالك؟ بقيتيني كنفكر. فاش ما كاين؟ كنشوف راسي في هذه الحياة، ها حنا خدينا الدار بفلوسها، حنا عايشين في نفس الوقت ما عايشينش. كتشوف راسك مزوج وما مزوجش، ما حياة ما والو، ما نكذبش عليك. شنو نفضلكم بقينا مع امها النهار الاول على هذه الحياة بحال هكا. هاي دابا طالعه في عامين والسيدة ما جاتش، راه حشومه. واش حنا بحال هكا راه العائلة غيضحكوا عليا. واش انا بيني وبينك الدار ولا piscine؟ شنو هو هادشي؟ هادشي راه مشينا ب 30 درهم حدانا فين كنت ساكن. لكن ما واش كنفكر، ما نكذبش عليك، كنفكر في الطلاق، غنطلقها، هذا هو الحل اللي بان ليا. طلق انت وفاطمة زهره؟ دويتي معاه في هادشي؟ باقي ما دويتش معاه، بغيت حتى ناخذ رايك في واحد القضية. فكرت هيبة في هذا الموضوع مزيان. انت دابا عايشه معايا وما نكذبش عليك هيبة، بديت كتعلق بك. حنا تنهار الاول طلبتيني على يومين ولا سيمانات وليتي دابا انت داخله معايا شحال، وما نكذبش عليك حسيت براسي بحال وليت كنبغيك، وقلت شنو بان لك من بعد نطلق نتزوج بك؟ لا لا كنتي باغا صراحة فاجئتيني بهاد الهضرة، صراحة حتى شي وحده ما كتكره تتزوج ودير عائلة وتكون في دارها وشحال من حاجة. وفاطمة زهره في خبارها هادشي؟ فاطمة الزهراء علاش نقول لها فاطمة الزهراء؟ فاطمة الزهراء عقلت عليا، هاي راه عامين هي مودره فين عايشه الله اعلم، ما عارف عليها حتى شي حاجة. حدث السلام السلام في message في واتساب، واش هذيك امي ولا اختي غنبقى معاها بحال هكاك؟ راه مرتي راه خصها تكون حدايا، علاش نتشاور معاها؟ هي باقي عندها الوجه باش تجي تدو معايا. وزيدون دابا انا تشاورت معاك، انت كنتي باغا بنت الناس مرحبا، ما كنتيش باغا راه انا مطلق مطلق بك ولا بلا بك. غير انا هاد الوقيته اللي دوزتي معايا في الدار تعلقت بك، ما نكذبش عليك، شفت شي حوايج ما شفتهمش في فاطمة الزهراء. صراحة حتى انايا ولفتك، وهاد المدة كاملة اللي دوزنا كانت مده زوينة وطراو شحال من حوايج زوينين وما قدرتش نقول لك هادشي. المهم خليني تنفكر واحد شوية ونقول لك. واخا ماشي مشكل، لا فكري مع راسك وردي عليا، وكنتمنى من الله ترد عليا في هاد اليومين، لانني انا ان شاء الله غدا غنمشي للمحكمة ندفع الطلاق. صافي واخا، انا من هنا اليومين نرد عليك ان شاء الله. ويلا يلا ندخلوا نحيدوا من هاد الشمس واش قتلاتني. ياك انت بعدا بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. ماما فاطمة الزهراء بنيتي ما صحيحه نهار كبير ما قلتيش لي نطلقها لك. والله تتوحشت. كي دايرة؟ كي دايرة مع الصحيحة بنيتي؟ مفاجأة ياك. يا ويلي يا بنيتي، صمتك ياك. ويلي ويلي على بنيتي، الله ويلي على ينهار كبير. بنيتي، ويلي على زيني، ويلي على توحشتك الله. ويلي على 4 سنين فين مشات يا بنيتي؟ كي دايرة؟ انا جيت. الحمد لله. انا جيت صافي، ما فرحتي لي يا تبكيش، ما بنيتي، كي دايرة؟ واش غبرتي بزاف اميمتي؟ انت اش غديري؟ قطعتي عليا التليفون، غربة كنا حاطه صعيبة. التليفون نتسنى في بنيتي تعيط تعيط. مالك يا بنيتي؟ داك النهار ديتو عاد المعلم، ديت يا اما التليفون ما تيصونيش، شوفوا ليا، قال لي لا المهم انت راه مصوب، دير بنيتي ما تتعيطش ليا ما شي حاجه. لا ماشي هكاك. شوفي انا جيت دابا ايوا الحمد لله. وفرحي ليا، قولي فرحانة لي بنيتي. يونس فين هو؟ واش غنقول لك بنيتي؟ على ما جيت يونس بنيتي، راه من نهار مشيتي دوز معايا عام بالحساب، وقال لي انا غادي بحالاتي اميمتي. قلت ليه علاش بقى معايا؟ قال لي لا ما بقاش معاك صافي، وخرج مشى بحالاتو. فين مشى؟ دازت عامين وشو دار ما عارفه فين. انا راه ماما راه صيفط لي 200 مليون، غيكون واقيلا شرا الدار ودار شي حاجه. ياك؟ وبنيتي ما قال لك والو هو؟ لا، خالك مشى عنده، قلت لخالك احمد سير وليدي شوف يونس. مني مشى جرى عليه، حبسو في الباب وجرى عليه. هو اللي جرى عليه؟ والله بنيتي انا يونس هذا. يونس انا ما غنحرشك، ما غنقول لك والو بنيتي. تي 200 مليون بنيتي ماشي قليله، راها بزاف، وانت عطيتي كلشي بنيتي. واش غنقول لك انا؟ ما نزيدك على الخير، انا ما نقول لك دابا والو. انا صيفط لي 200 مليون وقال لي رانا شريت الدار وهادي، ما عرفتش اختي، انا ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. المهم ها انت ماما، خليني نمشي عند يونس نعرف شنو كاين، فهمتي؟ ضروري خصني نهضر معاه ونرجع عندك صافي. على انت ما عيطتيش لي وقلتي لي انا جاي، ما قلتي لي ما لا. تشوف. ما قلت لي حتى شي حاجه، راه بحال دايرة بحال. مفاجاة معاك ليه. ايوا انا سيري غادي نمشي بنيتي. عنده دابا، ما تشدينيش، انا غنمشي عنده. صافي بنيتي، حياني حياني بنيتي، الله يوريك اش طاري. سيري سيري، راه عم اخوك مسكين بكى عليك. كبيده، اش قال لك الطبيب؟ مشيت عندها. اش قال لك؟ قال لي واحد الحاجة زوينه. اشنو قال لك؟ انا حامله. قولي والله. والله. واخيرا، شنو عندك، وليد البنيه؟ باقي ما عرفتش. والحمد لله الحمد لله، الله الا فرحت لك وحق الله، اخيرا غير عندنا ولاد، يا ربي الحمد لله والشكر لله. والله الا ما نكذبش عليك، عمرتي لي حياتي وكنبغيك وكنموت عليك وما نقدرش نعيش بلا بيك. حتى انا. بصح؟ والله. وعندك شي نهار تمشي وتخليني؟ لا بالعكس، عمرني نخليك. بصح؟ والله. شكون؟ يونس. فاطمة الزهراء. واخويا حتى الطريق فين هي باقا بعاد. اجي اختي، حنا زيد قربنا. أخويا. قربنا، زيد زيد. جاتني اخويا، شدني زيد. فيه. هي دي الدار، زيد. الله يا ربي الله. نعم، مالك؟ شنو هو؟ توحشتينيش؟ كيفاش غنتوحشك؟ انت مشيتي 14 سنة اللي جاي كتسولي لا ولا مالك؟ مالك كتعاملني بهاد المعامله؟ انا راه مرتك. لا ماشي ما تطلقش كدا، وشحال هذا؟ الله يا كيفاش يا فاطمة الزهراء، سي يونس كي داير؟ الله يحفظك. لاباس اخي، عليك؟ كي داير؟ بخير. صحيحه؟ الحمد لله، كي داير اخويا احمد؟ بخير، لاباس عليك؟ وليدي شتك حابس مرتك في الباب. ما بقاتش مرتي، بنتك طلقت انا شحال هادي، درت الطلاق غيابي. كيفاش طلاق غيابي؟ على كنا ندخلوا بحال خروجو. وعلاش انت انا تزوجت بها، خصني فريدة عييت شكون تبقى هاد معايا. السيدة هادي اللي جات؟ هذه مرتي. وهادي هي صاحبتها اللي صيفطتها لبرا. ايوا انا لقيت داكشي لقيتو في هادي، ما لقيتوش في هادي. صيفطتها ولقيتيش هادي. هادي ضربت عليكم تماره، اتفقتوا على بنتي، غتقتلتوا ليا بنتي، ما حيت الثلج حكت الكوامن ديال النصارى، حط الفلاحة خدمت فيها ديال الراجل، خدمت فيها باش جمعت 200 مليون، 200 مليون جمعت الفم. دبر راسها، هي اللي بغات داكشي، شكون قال لها سيري؟ تا مشات على ودك يا يونس. كيفاش؟ مشات على ودها. مشات على ودي انا باش 4 سنين. المستقبل. مشات على ودي انا 4 سنين. انت انت ما كانش سبابها. كتلعب تما يونس، انت كانت كتجمع سبابها. فلوس باش ديروا دار، باش انت ديروا محل سبابها. تستقروا فيه. انت سبابها، هي ما كانتش غاده. انا ما قلت لها سيري، انا امها قلت لها لا، ولكن انت راجلها، انت سينيتي لها الموافقة وانت اللي قلتي لها سيري، انت اللي صيفطتيها، ما مشاتش لراسها، ما سمحتش فيك وهربت، انت اللي ديتيها للطياره، وانت اللي ضربتي الموافقة، وانت اللي وصلتيها، وانت اللي جيتي تضحك، وانت اللي تمشي تاخذ الفلوس وتجيبهم. ها ما حشمتيش وما خفتيش من الله، وانت يا صفرة الوجه، انت بنت الناس، انت ها غدرتي صاحبتك، ضربتيها في الظهر، خدعتيها، ها صيفطيها تضرب الكرفي. لا دو معايا، سيري دخلي، سيري دخلي دخلي، حيدي انت دخلي حامله. انتي. دابا غتولي طالبه. حامله بفلوس بنتي، ها وليتي باغي تعيش مرتك بفلوس بنتي، حملتي ولات عندك الدار، وليتي عندك الطوموبيل، ولا عندك المشموع بدراع بنتي، بجهد بنتي، بصحة بنتي، ها لحتيها للغربه، خليتيها تتمرمد الصيف والشتا، ما فكرتيش فيها، ما قلتيش هذيك السيدة مريضه، ما قلتي حتى حاجة، خديتي لبنتي صحتها باش تعيش مرتك، واتفقتي انت وياها، وهذيك البنت ماشي بنت الناس، ماشي بنت الناس، صاحبتها وضربتها في دارها، ضربتها في الدار. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، لا انت ولا هي، غير يجيكم القوس بلا فلوس، يا ربي تاخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. خديتوا لها دراعها وصحتها، خرجتوا ليها على بنتي، قتلتوا ليا بنتي، ما حيلتها لراجلها، ما حيلتها لصدمتك انت الغداره اللي ضربتيها في الدار، كنتي صاحبتها الروح نهار كنتي تزني لها على ولدنا، وانت راه بغيتي تخوي الطريق باش تشدي الراجل وتشدي الفلوس، حفرتي لها حفره ودفعتيها. فيها، عرفتيها ما طلعش من الحفرة. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، وراه هو في كرشك. دابا نتفرج فيك، دابا تولي ام بحال هاد الام اللي واقفة قدام الباب ودابا حابسينها. دابا نشوفك ونتفرج في كل شيء فيك. صافي ساليتي لالا، ساليتي هضرتك، ساليتي بكاك، وسيروا الله يعاوننا ويعاونكم، من نعيط لكم البوليس يجيو يهزكم منا. ما تحشمش عيط البوليس. سيروا الله يعاوننا ويعاونكم. البوليس راه خصو يحيدوا بغيتي بحالك. مصلحتك. سيروا الله يعاوننا ويعاونك لالا، سيروا محترمكم انا، سيروا تبقاو في لي. واسمعني بغيتي نقول مصلحتك لك يا يونس. الله ياخذ فيك الحق. سير بعدين. البوليس خصهم يجيو بحالك، الشفاره اللي تياكلوا دم البنات. اسير الشفار، الله يغرق لك الساس، الله يعطيك شي مصيبة. كيما تعديتي على بنتي الله ياخذ فيك الحق، يلا سيدي. كيما جردتي بنتي الله يجردك بصحتك، الله ياخذ فيك الحق. سيدي بنيتي ما عندكش الزر، يلا فاطمة. سيدي بنيتي ما كاينش اللي غيحنفك. ياك قلتها لك، قلت لك ما تمشيش، ياك قلت لك ما تخرجيش من بلادك، اللي غيعطي لك بلادك ما غيعطي لك حتى شي حد، وانت ما صبرتيش. سير امي انت تقتي فيه. الله يا ربي الله. راجلي كيتسناني وانا جيت من المطار وغنعطيه الفلوس، ياه كيبغي الفلوس هو خصني. قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفلوس. قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفلوس. لا منيتي. يونس، يونس، طبيبي، قولي اعوذ بالله الرجيم. طبيبي يونس. قولي اعوذ بالله الرجيم. الله يهديك. هو باغي الفلوس هو. المطار. عطيني صافي فلوسي، فلوسي. يونس، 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 يونس. الله يا ربي لا شاد الشيطان فيه. الله يا ربي لا بنيتي مشات ليا. الله يا ربي لا واش داك تخرجي لاوروبا؟ واش داك يا بنيتي؟ واش داك سطاك ليا بنيتي؟ سطاك ليا اش غندير؟ فين نعطي راسي؟ لا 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 خويا تابع يا ربي. الله، الله يا بنيتي، الله يا كبتي، الله، الله يا بنيتي مشيتي ضربيتي تمارة على التسطيع. الله يا بنيتي حصلتي طيحتي ساعتك وفي الاخر تسطيتي، ما انتي بدار، ما انتي بطوموبيل، ما انتي بالصحة. يا ربي نمشي نتبع بنتي.